السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير ومرتاحين حبيباتي. ان شاء الله الفيديو لكم انتم بأتم الصحة او العافية وفي اجمل من هيك لا لا jamais. كما شفتوا معايا في short vidéo، راني اليوم صبحت على اجمل منظر اللي كنت مستنياته وخايفة وحاكمة قلبي. راح تقولوا علاه؟ قلت لكم يا البنات راني من عشاق الخضار. وفي الفيديو الجاي ان شاء الله راح نديكم لحديقه منزلي البسيطة اللي درتها فوق السطح تاع داري. تشوفوا حبيبتكم ام محمد واش غارسه. صدقوني يا البنات، حياة الواقع وليس حياة المواقع. سر السعادة راهي من بساطة الاشياء. اليوم بديت لكم بهذه المناظر، ان شاء الله حياتكم كاملة خضراء، واي وحده شافت المنظر هذا نقولها ان شاء الله راهي زاهيه قدامك باذن الله. غير engagée بركة في الشيء اللي راكي تملي فيه. كما شفتوا صبحت على وريدات تاع شجرة التفاح تاعي، كما قال هذاك تفاح. والداليه اللي كنت حسبتها ماتت، c'est bon programmé déjà، قلت راح نغرس شجرة اخرى في بلاصتها. والله صدقوني يا البنات، الانسان بالحوايج هذوما تكون صدقه جارية علينا. مراة موحمه، فرخ يظل في الشجرة، ça dépend يا البنات. وانا هنا كنت غرستهم قدام بابي، ان شاء الله واذا لقيت espace راح نزيد نغرس حوايج اخرى ان شاء الله. مهم حبيت نشارك معاكم فرحتي التي لا توصف. غالياتي، هذه شجرة تاع العنب. المهم حبيباتي، sinon طمنوني نتوما واش حوالكم، واش راكم دايرين فيها. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يعجبكم، تبعوا معايا راح تلقاو روتين بسيط جدا ومتواضع، فيه قضيان شهري، المواد الغذائية، فيه وصفات، أكيد فيه حوايج راح تنال رضاكم وإعجابكم بإذن الله. وهذه مشترياتي من ال cosmétique. حبيت يا البنات نرجع شوية للزمن الجميل اللي كنا نستخدمه دوف وسونسيلك ولا هذوما الشامبوهات اللي ما باليش كانت vraiment مليحة. دركا في ظل الاشكال والالوان اللي خرجت شعورنا كاملة فزدت وما بقى فيها شيء. وهنا شريت البنات هذا الغسول تاع ابو السعد، قد ما نقول لكم عليه مليح والله يا البنات ما نعطي له حقه، يهبل فيها. شوفوا دوك نشاركوا معكم ان شاء الله كي نغسل به، plutôt انا غسلت به، mais درك نشاركوا معكم في روتين بربي ان شاء الله. شوفوا يا البنات مليح مليح. انايا شوفوا الغسول، كاين انواع من الغسول اللي كذا تضبط لي وجهي تشققهولي هكا، mais هذا bien يا البنات، ما نديرش كريمة الترطيب يعجبني. وهنا كما شفتوا بعد ما روحت من الخدمة كان هذاك النهار واحد السخانه يا البنات، واحد السخانه، direction روحت la salle de bain ما درت والو. ومن بعد يا البنات والله غير جبت قندوره صيافي، هانا جبت القندوره الصيافي ها النمري وال brume هذه اللي كنت شريتها ب30,000، mais ريحتها تهبل. شريت منها ثلاث انواع يا حبيباتي، mais ريحتها تهبل وتقعد في القش وتقعد même في ال corps يا البنات. قلت لكم انا جبتها اليوم وغدوه قالت الرعودات وقالت هذيك النواوي. المهم هنا كيما شفتوا قلت لكم درت فيها une douche كي روحت من الخدمة، صليت صلاة العصر ومن بعد رحت زربت درت الورد تاعي، نخاف من بعد ما نقعدش مع الاولاد وكو على بالكم يا البنات. ايا درت الورد تاعي. والحاجة المليحه اللي قعدت فيها بعد رمضان اني المصحف ما قفلتوش ولا يوم، الحمد لله يا ربي. حتى كي نعود كذا بعيدة وكل شيء نقرا حتى من الموسم من ال portable يا البنات، الحمد لله ربي ثبتنا على دينه. وهذه انا يا غالياتي، ديروا لي j'aime، ديروا لي قلب بعد ما راني درت لكم قلب، بعد ما لبست الطابليه تاع ماما اللي كانت خيطتها لي، ربي ان شاء الله يحفظها ويطول في عمرها. رحت للكوزينه bien sûr. انا البنات كنت فوت لل supérette هذه يومين قبل، وقيله قبل ما نقضيو القضيان الشهري، بقى لي هكذا. المهم فضلي كلش plutôt، وليت قلت خلي programmيت هذيك العشية ندير المقارونه. ومن بعد الاولاد ما حبوش، لا ماما لا، pourtant كان ولدي سخف عليها. ايا وليت عندي شوية كبده في ال congélateur فجبتها ودرت لكم بها الوصفة هذه اللي كنت هبطتها لكم في القناة الثانية، وصفه اسهل منها ما كانش. وصدقوني يا البنات تجي مشبعة جدا. وشكون اللي قال المراة العاملة ما دير والو وما تقلش ولادها؟ انا الحمد لله يعني بركة في الوقت، وخاصة دوكا كي طوال النهار نروح ندير الكسرة لولادي، نقريهم، نرتاح، نلقى وقت القراني، الحمد لله. ربي ان شاء الله يرزقنا البركة في الوقت يا البنات والله. وكي تعرفي كيفاش تجاهدي بركة هكذا والله الحمد لله هي تقدري ديري قداه من حاجة. صراحة ساعات كنروح صح غلبانه، mais المهم نحاول اني نسعد افراد العائلة تاعي ونقوم بواجباتي كاملة. هذه قلت لكم حبيباتي، هنا شوفوا قلت لكم حكمت الكبده تاعي قصيتها بعد ما غسلتها bien sûr مع القلوب، حطيتها تقلات في شوية تاع زيت كما شفتوا، قليتها bien. ومن بعد جبت لها درت شوية توابل، واش كان عندي البنات، شوية تاع راس الحانوت، شوية كزبر، شوية تاع كمون. البنات الكبده ما تكثرولهاش الكمون لانه هو اللي من بعد يدير هذيك la sauce الكحله، خاصة كي ديروها حمراء كمونيه. mais البنات الوصفة هذه تاعي يعني حصرية، الوصفة تاعي انا، ان شاء الله بركة تكونوا تعجبكم وتجربوها. واكيد كي نروحوا هكذا غلبانين ولا même تكوني في الدار وقاعدة، des fois ما يكونش عندك l'envie انك تخدمي وكلش، نحوسوا غير على الوصفات هذه السهلة. قلت لكم يا البنات راني نكون نخلي لكم القناة الثانية في صندوق الوصف ولا في التعليق المثبت، بهكذا تنضموا. واللي راحت من هيك، اللي راحت منا تقول لي، واللي جات من هيك تقول لي هيا البنات activez شوية هكذا باش يلحقكم كل جديد. من بعد زدت لها شوية تاع ثوم bien sûr، زدت لها شوية تاع دبشه جديدة اللي كنت نحيتها من الجنان يا البنات، اللي كنت شاركتهم معاكم في الفيديو السابق. زدت قصيت البطاطا قليتها هكذا مكعبات وحطيتها مع هذيك الكبده، خليتها تقلات bien، شربت هذيك la sauce يا البنات. وما تنساوش الملحة، زدت لها شوية بركة تاع ما خاطر راجلي يحب التغماس، كنت درتها مع كسره خميره. واش نقول لكم، جات تشهي تشهي تشهي، شهيتكم في الجنة يا حبيباتي. انا نقفل عليها ونخليها طيب، تزيد تشرب شوية بركة هكذا من la sauce هذيك وتخثر و c'est bon. من بعد يا البنات كانت يعني الايام، صدقوني الايام تتشابه، ويا سعدوا اللي اغتنمها في الحاجة المليحة. أكيد يا البنات بعد ما كملت هذيك القضية كاملة باه رحت وشربت هذاك الفنجان تاع القهوة، لأني ما نحبش نشربه بالزربة. كي كملت عشايا وبليت الكسرة وخليتها قاعدة تطلع، رحت شربت هذاك الفنجان القهوة. قولوا لي صحة قهوتك يا البنات، هاي اللي وصلت هنا تقول لي صحة قهوتك. وهنا اليوم القضيان الشهري برعاية واش ياكلوا ولادي، قعدت معاهم، قلت والله غير اليوم نشوف واش ياكلوا ولادي. finalement لقيت روحي شريت اكثر شي les pâtes، ما عندي ما راح ندير لهم البنات، نخلي ولادي يضيعوا. هيا قعدت معاهم كتبت واش كتب ربي، رحنا قضينا. شوفوا كم عائلتي صغيرة والله يا البنات، الشي اللي يجي يكفيها، فهمتوني. هذه هي واش درت، شريت les pâtes كل باشكالها، شريت وكل وحده كيما نقولوا جربتها وكامله. هذه les pâtes يعني البنات مليحة، عمور، صنوبر، بن عمر، شريت كنزه، شريت البركة، المهم كلهم ملاح. شريت les pâtes spaghetti، دويده، شخشوخة، مقارونة، تليتلي، شريت القهوة، شريت زوز بايط، والبنات شريت السكر 4 كيلو، وشريت هذه طماطم يا البنات تاع عمور اللي ما عدتش نستغنى عليها، تهبل يعني من رمضان صاي يا البنات. وشوفوا شريت انا الهريسه، الهريسه يا حبيباتي شريت تاع جامبو، مازال صراحة ما حليتهاش لاني قاعدة نكمل في البطل القديمة. والبنات الخميره هذيك اونجل هذيك قاعدة نعطيلكم فيها راهي مليحة يا حبيباتي، اشروها تطلع خير من الخميره الاخرى. شريت الملح bien sûr ملح طارق، هذا هو البنات اللي نستخدمو. الملح الاخر ça dépend، ساعة نلقاه ناقص خلاص، ساعات ديري شوية قاطع، المهم صراحة ما عجبنيش. شريت الفرماج الوليد، شريت الغرس باه ندير البراج، déjà ني درتها دوك نشاركها معاكم ان شاء الله. شريت بيدون تاع زيتين، الزيت زيتين المهم زيتون des noyés خاطر ولادي يشتيوه نطيب لهم بيه. شريت العسل، ديك العشية بعد درت لهم بها الزريره البنات، ال confiture، الفرماج. شريت الفرماج ما بغيتش نشري portion، قلت ما عنده ما يحكم. شريت هذا الوليد بنين وزاكي ثاني يا البنات، يحبوه ولادي مع العظام، مع les frites، مع هذا هو. شوفوا قضياني بالنسبة للمواد الغذائية، شريت الحمص، الحبوب يا البنات، اللوبيا البيضاء قالوا لي ما ناكلوهاش، كانت عندي لوبيا grainée، الفازولا aussi كانت عندي. سما شوفوا يا البنات اكيد نهار قبل ما نقضي رحت نفرز اكيد البلاكار، نشوف واش عندي واش ما عنديش، بهكذا كي نقضي ما نروحش نجيب حوايج زايدة، فهمتوني. من بعد شريت لهم شوية سقايط هذوما يعني تنهار وطبق كما يقولوا، شوية yaourt، ال gâteau هذا يموتوا عليه الولاد يا البنات. وشريت هذا الكاطو اللي ربعه مع بعضه، تشوفوا واش بنينه البنات واش يقرم، شوفيه الطعم هذيك تاع الكاطو صح صح اللي ديريه في الدار يهبل. رحنا المواد التنظيف، مواد التنظيف شوفوا كي نوصل ثم، راجلي يعود يقول لي يا زربي يخرج يا زربي والله كون نصيب ندخل ثم ما نزيدش نخرج. شريت غير واش خاصني يا البنات، شريت هذا البنات lave-sol هذا يا حبيباتي. تاع الخزامه، ياش نقول لكم واش يطلع، والريحه تقعد تفح فح يا حبيباتي. شريت هذاك الاخر بريلاكس، شريت هذوما برك يعني واش كان خاصني، اما بقيتها كان عندي. شرينا بالنسبة للحوم، شريت دجاجه وشريت شوية تاع جناويح لاني راجلي يحبهم محمرين، يحبهم des fois نطيب بيهم. خلاها بالنسبة للدجاجه ماهيش تاع الشهر، اكيد كي تفض راح نزيدو نشريو وخلا. الحمد لله هذا هو يا البنات قضيان شهرين، نتمنى تكونوا ديتو افكار. زدنا شرينا شوية تاع خضرة البنات، شريت غير انا واش كان خاصني البنات. البيض هذا شريت لقيت ثلاثة هذوما plaquettes ب100,000 وكبار على الكيف البنات، مليح لاباس عليهم هذوما، يعني ينفعوا حتى الاولاد. نوضي الصباح رايحة نخدم ندير لهم بهم سلاطه، نشرش منهم، نخلي لهم يقليو، المهم ملاح صراحة. يعني يكون ديما كيما هكا نشري منهم دايما. الخضرة شفتوا يعني وصيتو الحوايج صراحة ما جابهم ليش، كما راكم تشوفوا شوية تاع بسباس، بطاطا، بصل، ثوم، مازال ما شريتش واش كان خاصني حبيباتي. الحمد لله، اللهم دمها نعمة واحفظها من الزوال. ان شاء الله تكونوا استفدتوا واستمتعتوا معايا. اذا وصلتوا خلوا لي j'aime و commentaire حبيباتي. خليكم على خير، مشاهدة طيبة ودمتم سالمين.